بالحلقة الجاية. بدك تحطي راسي بالعرض؟ قدام العالم وتبهدليني؟ أنا زلمة عندي شؤون على المخلوقة بنكون. هو بده وحدة تخدم له أولاده، مشان هيك قولوا له يروح يجيب خدامة مشان يريحنا ويريح حاله. أخس يا باطل عليك يا أبو سعيد يا باطل. الله يعينك يا دلال خانو، لهالدرجة استحملتي من أبو الحسن؟ أهل الراية بالجزء الثاني، بطولة النجم عباس النوري، يوميا طيلة شهر رمضان المبارك بعد الأخبار على الجديد.